Monsieur le Wali, chers amis, permettez-moi tout d'abord, Excellence Monsieur le Ministre, de vous remercier au nom de Son Excellence Monsieur Mohamed Ali Youssouf, ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale de la République de Djibouti, qui, pour des raisons d'imprévu de dernière minute, m'a chargé de vous transmettre ses excuses et m'a instruit de le représenter pour procéder en son nom à l'ouverture du consulat général de la République de Djibouti à Dakhla. Je voudrais partager avec vous, Monsieur le Ministre, aujourd'hui tout notre bonheur et vous annoncer la décision de mon pays d'ouvrir son premier poste consulaire dans les provinces du sud du Royaume frère du Maroc. L'ouverture de notre consulat général à Dakhla illustre l'engagement ferme de Djibouti à renforcer ses liens de fraternité et d'amitié avec son allié et frère historique, à savoir le Royaume du Maroc. Elle met en question, en exerce l'excellence des relations d'amitié et de coopération et atteste de la volonté de nos deux chefs d'État, le roi, Sa Majesté le roi Mohamed VI, que Dieu le garde, et son Excellence M. Ismaël Omar, le président de la République de Djibouti, de poursuivre la dynamique et le partenariat dont jouissent nos relations. Cette action politique entre dans la droite ligne de la volonté de Djibouti d'affirmer l'intégrité territoriale du Royaume du Maroc. En ce moment où nous fêtons ensemble cette journée historique, je voudrais vous renouveler, Monsieur le Ministre, nos remerciements pour votre participation et présence et vous dire encore une fois que notre pays remercie le Royaume frère du Maroc pour son assistance et je suis convaincu que nos relations connaîtront dans un avenir proche des perspectives heureuses. Merci beaucoup, encore une fois, Monsieur le Ministre. Merci beaucoup. شكرا سعادة السفير على هذه الكلمات وبطبيعة الحال أرجو في البداية تبليغ تحياتي لأخي محمود علي يوسف على اللي كتربطوا علاقات قوية مع المغرب. للأسف ما قدرش يحضر ولكن سعادة السفير مثل خير تمتيع. هذه هي القنصلية التاسعة في الأقاليم الجنوبية والثالثة في داخلا. هذه أول قنصلية لدولة عربية معطوة في جامعة الدول العربية هنايا في الداخلة. وهذه الدولة هذه هي جيبوتي لأنها علاقات خاصة مع المملكة المغربية وعلاقات عريقة جدا. تطورات العلاقات في السنوات الأخيرة بقيادة جلالة الملك وفخامة الرئيس، وتمثل التطورات في فتح السفارة في الرباط في 2013 في تعزيز الإطار القانوني الثنائي اللي فيه اليوم عشرات من الاتفاقيات، وفي فتح ملحقة دبلوماسية المملكة المغربية في جيبوتي السنة الماضية، واللي قريبا غتحول إلى سفارة للمملكة في جيبوتي. كذلك علاقتنا هي علاقات تعاون وتضامن، تعاون في كل المجالات ومشات بعثة تقنية. اليوم جيبوتي عندها تقريبا 100 المنح اللي كتعطيها المملكة المغربية لدراسة الطلبة في المملكة، واللي اليوم هذه المنح هذه كذلك غادي توجه إلى التكوين والدراسة في الأقاليم الجنوبية وفي مدينة الداخلة بالخصوص في إطار المعاهد التكوين ومعاهد الدراسة اللي كاينة هنا في مدينة الداخلة، واللي غادي جزء من هذه 100 منحة غادي يجيو لهنا
باش تكون بحال كما أراد جلالة الملك الأقاليم الجنوبية العيون والدخلة هما داك القطب ديال التعاون الجنوب وخاصة مع الدول الإفريقية ومع الدول العربية. بالتالي فغيتم تعزيز هذا الجانب هذا هنايا بالدرجة الأولى. كذلك عندنا التضامن في كل المجالات. جيبوتي كانت دائما بجانب المغرب في دعم القضايا سواء في الاتحاد الافريقي او في الامم المتحده. جيبوتي اليوم اللي كترأس مجلس الامن والسلم في الاتحاد الافريقي كان عندها دور اساسي وتنسيق دائم مع المغرب خاصه في القضيه الوطنيه باش ما يتمش استعمالها ولا استغلالها من طرف البعض داخل اروقه الاتحاد الافريقي. وكانت جيبوتي دائما من منطلق مدافع دائم على قضايا المغرب. اليوم في العيون كان منتدى الدول الجزرية للمحيط الهادي وفي الطفلة اليوم افتتاح هذه القنصلية. هذا كيجي في إطار هذه الدينامية الإيجابية اللي كتعرفها القضية الوطنية، الدينامية اللي كتمشي دائما في اتجاه انخراط في مسار التسوية، ولكن في نفس الوقت بحال اللي قال جلالة الملك المغرب ما غيبقاش مكتوم في انتظار المسار ديال التسوية. وهذا المسار اللي المغرب مواقفه فيه واضحة. لا يمكن بحال اللي كنقول دائما الصحراء ليست هي موضوع المسار أو سيادة المغرب على الصحراء ليست موضوع المسار. موضوع المسار هو إقناع طرف معروف بانخراط في جهد بناء لإنهاء هذا النزاع المفتاح، ولكن المغرب ما عمره كيوضع سيادات ولا صحراء فوق طاولة أي مسار أو أي تفاوض. إذا بجانب هذا المسار بحال اللي قال جلالة الملك المغرب ما كيبقاش مكتوب على يديه، كاين تنمية، كاين نموذج تنموي في الأقاليم الجنوبية من جهة، ومن جهة أخرى كاين تعزيز القبول الدولي بمغربية الصحراء. في هذا الإطار كتجي كل هذه المجهودات هذه بأن مغربية الصحراء هذا بحال هذا قطار غادي وهذا مسار خدا الطريق ديالو باعتراف دولي، والدول أكثر وأكثر غادي تجي تفتح قنصليات، اجتماعات متعددة غادي تكون. وقبيلة قلت بأن هناك وثائق لوجود رسمية للأسف لدولة جارة اللي كتدعو الدول أنها ما تجيش تشارك في كونس مونتانا، واللي كونس مونتانا غادي ينعقد وغيعرف نفس النجاح، لأن منطق المغرب دائما هو منطق بناء، هو أن كل الفرص ديال التعاون كل فرص الحوار المغرب كيدافع عليها في الأقاليم الجنوبية، واللي يبغى أنه يكون في إطار المعاكسة والهدم هذاك يعني شغاله، بينما المغرب عارف طريقه وغادي يمشي فيه. وهذه القنصليات اليوم 3 قريبا إن شاء الله غتكون قنصليات أخرى هنا في مدينة الدخلة، سواء من دول إفريقية عربية وغيرها، يمكن حتى دول من قارات أخرى اللي عبرت على الرغبة ديالها في أنها تفتح قنصليات في الأقاليم الجنوبية وفي العيون وخاصة في مدينة الدخلة. إذا فهذا المسار غادي يستمر، واليوم كنشكروا جمهورية جيبوتي على هذا الموقف القوي، هذا الموقف الداعم لمغربية الصحراء، واللي هو ليس غريب في نظر المواقف اللي اعتدنا عليها المغرب الصديق.